السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة نور على نور. لا شك أن القرآن خير حصن من العين والحسد، وهما حق بنص القرآن الكريم. ولأن بعض الأمهات يصاب أطفالهن بالكثير من الأمراض التي أصلها يكون العين والحسد، يلجأن إلى تحصين أطفالهن، لكن الكثير من الأمهات لا تعرف طرق التحصين الصحيحة، فبعض الأمهات تقرأ المعوذات مرة واحدة وتعتبر هكذا حصنت طفلها، والبعض الآخر يقول استودعتكم الله. لذلك ارتأيت أن أضع لكم الطريقة الصحيحة لتحصين الأطفال للشيخ محمد العريفي. أول شيء تضع الأم يدها على رأس الطفل ثم تقرأ سورة الفاتحة. ثانيا تقرأ آية الكرسي. ثالثا تقرأ آخر آيتين من سورة البقرة. رابعا تقرأ سورة الإخلاص 3 مرات. خامسا تقرأ سورة الفلق 3 مرات. سادسا تقرأ سورة الناس 3 مرات، ثم تقول بسم الله 3 مرات، وتقول أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر 7 مرات، ثم تقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، وتقول استودعتك الله الذي لا تضيع ودائعه، ثم تمسح على رأس الطفل وجسمه، وهكذا ترتاح الأم من العين والأمراض الناتجة عنها بإذن الله. أما الأمراض الأخرى والعدوى بين الأطفال فكل شيء مقدر ومكتوب. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، ولا يرد القدر إلا الدعاء، ونعوذ بالله من شر الحسد والحاسدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونسأل الله أن يجعل هذا التسجيل صدقة جارية لنا ولكل من نشره أو ساعد على نشره.